بسم الله الرحمن الرحيم. يا بديع يا رفيع يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر، يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد، يا رازق الطفل الصغير، يا مني يا سميع، يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب، يا رازق الطفل الصغير، يا حليم يا كريم، يا رازق الطفل الصغير، يا جبار يا متكبر، يا رازق الطفل الصغير، يا قدوس يا سلام، يا رازق الطفل الصغير، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم. بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك واسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك يا إله يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. يا بديع يا رفيع يا رازق الطفل الصغير، يا مفيد يا مدبر، يا رازق الطفل الصغير، يا معيد يا مبيد، يا رازق الطفل الصغير، يا مني يا سميع، يا رازق الطفل الصغير، يا بعيد يا قريب، يا رازق الطفل الصغير، يا حليم يا كريم،
يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا رازق الطفل الصغير يا قدوس يا سلام يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك واسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إني أسألك يا إله لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت يا بديع يا رفيع يا رازق الطفل الصغير يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير يا حليم يا كريم يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا رازق الطفل الصغير يا قدوس يا سلام يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز ربنا أنزل علينا مائدة
من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم. اللهم ارزقني من فضلك واسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك يا إله يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت يا بديع يا رفيع يا رازق الطفل الصغير يا مفيد يا مدبر يا رازق الطفل الصغير يا معيد يا مبيد يا رازق الطفل الصغير يا منيع يا سميع يا رازق الطفل الصغير يا بعيد يا قريب يا رازق الطفل الصغير يا حليم يا كريم يا رازق الطفل الصغير يا جبار يا متكبر يا رازق الطفل الصغير يا قدوس يا سلام يا رازق الطفل الصغير يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض من جميع ظلمي وجرمي وإسرافي على نفسي وأتوب إليك. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد
من بعدي إنك أنت الوهاب يا رازق المقلين يا راحم المساكين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين صل على محمد وآل بيته وارزقني وعافني واكفني ما أهمني يا خير المسؤولين ويا خير المعطين ارزقني وارزق عيالي من فضلك الواسع فإنك ذو الفضل العظيم اللهم ارزقني من فضلك الواسع واسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم إني أسألك يا إله إلا اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله